الا كنتي مثلا دايرة الريجيم بلا ما تجربي هاد الوصفة ديال المخنفر. نصيحة من وزارة الصحة، حيت كيجي خفيف بلا قياس، لذيذ وناجح من اول تجربه. المقادير المضبوطه بحال ديما غادي تلقاوها مكتوبة لتحت. كناخذ الخلاط الكهربائي، كندير فيه جوج زلايف ديال الماء دافي، نفس الزلافه كندير وحده فينو وحده دقيق ابيض، معلقه صغيرة ديال السكر، معلقه كبيرة ديال الخميره، جوج معالق كبار ديال الحليب بودره، ومعلقة صغيرة ديال الملح. كنطحن داكشي غير نص طحنه صافي. كنزيد له خمارة ديال الحلوى وواحد المعلقة كبيرة ديال الخل الابيض او الخل العادي، ما كاينش مشكل. كنخليها تتفاعل واحد شوية وكنعاود ثاني نطحن بحال كنطحنوا البغرير. المهم خاص الخليط يتطحن مزيان. صافي كنديرو في واحد الزلافه كبيرة ونخليه حتى كيخمر، كياخذ تقريبا واحد نص ساعة، ما كيدوزش بزاف. صافي كنبدا نطيب في مقيله صغيرة كنكون دهنها بالزيت وسخونه من طبيعة الحال، وكندير شوية ديال الزيت من الجنيبات باش كتجي محمرة داك المخنفره. المهم انا نصحتكم بلا ما تجربوه الا كنتو داير الريجيم، حيت كيجي خطير. وهادشي اللي كاين، بالصحة والراحه.